السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا شباب، مرحبا يا كويسين، مرحبا يا حبيبين. إن شاء الله الجميع بخير، صحة وعافية. شلونكم؟ في شباب عم تسألني على رواتب سائقين الشحن بكندا. رواتب تختلف حسب الخبرة اللي عند السائق. يعني اليوم السائق اللي عنده خبرة سنة أو سنتين غير السائق اللي عنده 5 سنين أو 10 سنين أو 15 سنة. بيفرق سائق عن سائق. الأجور بتتراوح بين $19 بالساعة $27 بالساعة، حسب الخبرة. يعني إذا سائق جديد ببلش راتبه، يعني عنده خبرة سنة وتحت، ببلش راتبه من $19 $22. إذا خبرة 3 سنين وفوق من 22 $24. وإذا خبرته فوق 6-7 سنين، 7 سنين خبرة عنده، يعني بعرف عالم بياخد $27 بالساعة. هدول حسب الخبرة تختلف أجرة السائق الشحن. هلا في سائقين بياخدوا فوق $30. في سائقين مثلا بتسوق تنكر، بتسوق تريلتين مع بعض. في عندك سائقين مثلا الشاحنة إلون الأونر اوبريتور كمان يطلع له أكتر. يعني ما فيك تحصي، يعني تصفي شغلة حظ ورزق والشركة اللي عم تشتغل فيها. أنا برأيي كل ما كبر اسم الشركة كل ما قلت أجورة. نعم، هون بتطلع شركة مشهورة وكبيرة بتلاقي عم تدفع بين $19 $24، أكتر ما بتطلع. والله بتلاقي عندهم شوفيرية صار لهم عندهم 20-25 سنة. وفي شرك بتلاقي جديدة لسه، يعني منطلقة جديد شركات شحن، بتلاقي عم بدفع 25-26. يعني بيشجعوك تجي. بس تفرق اليوم بين شركة قديمة عم تشتغل فيها إلها اسم وبين شركة جديدة عم تشتغل فيها إلها اسم. يفرق الانشورانس، تفرق التأمين على الحمل. يعني اليوم ما والله بس أطلع ورا الدركسيون أسوق وأخذ اللي هو 20-25 $، بس لا، بدي أدير بالي على الحمل ورا. في شركات بتكون مأمنة على السائق وعلى الحمل ورا، يعني بحال تضرر الحمل، قلب الحمل بقلب التريلا، تخرب، تكسر، ايه الشركات الكبيرة بتكون مغطية تكاليف ما بدفع السائق. اما الشركات الجديدة اذا بقلب الحمل مع الشوفير بقولوا حق عليك، بدك تدفع حقه. إيه. وحمل بالتريلا يقلب، يعني ما هي كلمة في التم، يعني حسب الخسارات، حسب التكسير. هلا هدول الشرك ليش بيغرموا السائق؟ لأنه بيكون الحق عليه، جاي عكوع تمام على سحبته على دوسته، قلب الحمل بالتريلا، بيكون ما مربط الحمل، بيكون يعني أخطاء سائق بتكون. ايه هذا السبب بيتم تغريم السائق.
ايه في شباب عم تسألني، حكيت على اللجوء، احكي لنا على الهجرة. والله انا حكيت في فيديوهاتي اللي قبل، انا سائق شاحن، يعني بحكي لك على الشيء اللي بفهم فيه. بفهم بالشحن، بفهم بالسواقة، شلون بدك تطالع دفتر السواقة، رخصة قيادة، شلون بتفك دولاب، شلون تركب دولاب. حكيت لكم انا بفيديوهاتي عن اللجوء وعن التقديم على الجنسية. هالشغلات اللي حكيت لكم هي صايرة معي انا شخصيا، يعني الشيء اللي صاير معي عم بنقول لكم اياه بفيديوهات. انا مالي خبير ولا لي يعني انه ابرك احكي شيء مثل ما هالعالم عم تحكي، بس يشحر ويحكي ويزت بس يجيب مشاهدات ومتابعات. لا يا اخي، انا القصة اللي صايرة معي عم بحكيها لاخوتي ومتابعيني مشان يستفيدوا، ما يقعوا. مثلا اذا صار معي شيء غلط عم بحكي لك اياه، اذا صار معي شيء مزبوط منيح عم بحكي لك اياه. انت عليك انك تختار شي ما توقع بالغلط اللي انا وقعت فيه، او يعني تكون معدي على راسك، تعرف وين بدك تروح، ما تروح بالزحمة. في شباب عم يسألوني السائقين الجدد شلون بيلاقوا شغل. بدك تدور يا اخي، وانا بنصحك ما تدور اونلاين، بس تدخل على جوجل تسأل على محل الشراء وتاخذ مواقعهم وين صايرين، وبتروح بتقدم وجه لوجه، بتروح لعندهم على الشركة على المكتب بتقدم لهم. ايه لانه اونلاين يا اخي الكريم، قلت لكم فيديوهاتي كمان اونلاين كلها انا بقول لها مكاذب، مو مكاتب، يعني كلها مكاتب توظيف. انا بقول لها مكاذب توظيف. اي نعم، لانه اليوم السائق الجديد متعلق بأي شغلة، يصير له شغلة أو يصير له سيارة يطلع يشتغل عليها، شي يكسب خبرة، أو يكون عنده عيلة، أو يكون يعني ما حدا بارك ورا الدركسيون طيب خاطره أو كيفه. يعني كل شغل له مساوئه وله محاسنه. معنى الحديث إنه عم يدور على الشغل. مكاتب التوظيف شغلته يا أخي الكريم، سجل اسمك واسم محمد واسم علي واسم عبده وأحمد محمود، يسجلوا أساميهم وعناوينهم وأرقامهم وسجلاتهم عندهم بالمكتب. بصير عندهم 15 سائق، ايوه هيك عرف. تجي شركة كبيرة لازمها مثلا 10 سائقين، بيطلعوا مين حاطط عروض من هالمكاتب، بيطلع المكتب اللي انت مثلا سجلت فيه اسمه مثلا مكتب محمد لديه 10 سائقين. هاي الشركة بتكيف شلون مكتب محمد عنده 10 سائقين، لندق له، دقوا لمكتب محمد، صحيح عندك 10 سائقين؟ ايه عندي، بدي بالساعة $5 على السائق، بعطيك 10 سائقين، الله بجيب لك عناوينهم، بدق لهم بخليهم يبلشوا عندك شغل بكره، بس بدي على السائق بالساعة $5. بقول له ايه شد فيك تدبر لي السائق بالساعة؟ بقول له هذا سائق انا بجيب لك اياه ب $19 بالساعة. بقول له $19 سائق شاحنة بالساعة في؟ بقول له ايه في، بس مخبي عليه، ما بقول له جديد، ما بقول له سائق جديد، بقول له سائق شحن. ايه بقول له ايه دق له للسائقين اللي عندك كلهم ال10 سائقين وبعتهم لعندي على الشركة مشان يطلعوا على الشغل. هذا المكتب بيعمل هيك، دق ل10 سائقين، بقول لكم مثلا روحوا على شركة مثلا محمد ميرا مشان مقابلة عمل انترفيو.
انت هون سائق جديد بتكيف، تعمل هيك بتروح دغري بتلاقي بركوا معك انترفيو، عطوك مفتاح التراك تاني نهار روح على الشغل. انت ما بتعرف الخمسة من الطمسة، ما حدا قايل لك شلون بدك ترجع لورا لسه خايف مثل ما بقولوا. لو كنت بتعرف تسوق، لو كنت معلم السواقة. انا ببلدي كنت 18 سنة بسوق، جيت على كندا ما بعرف برجع لورا. سيارة غير سيارة، وتريلا غير تريلا، ودنيا غير دنيا، كلها طاول مالي بالخمسة والطمسة. إيه، انت بتكيف تعمل هيك تطلع على الشغل. قلبت معك تريلا، ضربت سيارة، ضربت حيط، ضربت عمود، تجي على الشركة بطلوك. ما بهمها الشركة، عندها انشورانس، عندها تأمين. مين تبهدل؟ انت اللي تبهدل. ضربت التراك، علي انشورانسك، طلعت من الشغل، بطل حدا يشغلك لانه عندك حادث. هي لانه اشو قدمت اونلاين. هي سببها لانك قدمت اونلاين. انت كسائق جديد بدك تروح على عنوان الشركة، مثلا شركة محمد ميرا موجودة بلندن مثلا، بروح على لندن. وين شركة محمد ميرا؟ بدخل لعندهم، مرحبا يا شباب، هون شركة محمد ميرا. بقولوا لك ايه؟ بتقول لهم انا سائق جديد عم بدور على شغل، هاي الرزمة تبعتي. بيقابلك الديسباتش المعلم، ايوه، وبقول لك انت سايق بكندا، انت سايق تريلا، انت كذا انت كذا، بتحكي له قصتك بالتفصيل. بعمل هيك وبطالعك مع سائق قديم، طالعوك اسبوعين وبدفعوا لك اجرتهم. لو ما سقط بس بطالعوك مع شوفير قديم، تبرك جنبه بتشوفه شلون عم بعبي فواتير، شلون عم بركب حمل، بفضي حمل، بطبق حمل. هاللي هو ايه. هون بتضل اسبوعين مع السائق القديم، بعدها بتطلع لحالك، عرفان الشغل، عرفان بتعرف شلون تروح تودي حمل، تجيب حمل، لا بتضرب تريلا، لا بتضرب شاحنة، لا بتضرب حدا. هون كل ماله الكريدت تبعك بعلى، تشتغل سنة بصير عندك خبرة سنة، بصيروا الشركة كلهم بيقولوا لك تعال اشتغل عندنا. هذا الغلط اللي عم يقعوا فيه السائقين الجدد. يا اخي لا تطلب وظيفة اونلاين. انا كل هالحكي عم بحكي، هلا انت بتقول ايه جيبوا لي $19، بروح بشتغل. عم بقول لك اذا جابوا لك ما رح يجيبوا يعني من الاخير، يعني تقدم مع اونلاين. حتى لو كانت شركة نظامية، شركة اليوم عندها 500 600 شاحنة، عم تبعت لها الرزمة تبعتك، عم بتدور على شغل. عم بتجيهم بالنهار 1000 سائق عم تدور على شغل. ضاعت الرزمة تبعتك بين رزمات السائقين. بعدين بيجيبوا هالرزميات 1000 سائق بيعت لهم السيرة الذاتية، وبطلعوا بنقوا مين عنده 10 سنين خبرة وفوق بشيلوه على الزيت، مين عنده 5 سنين وفوق بشيلوه على الزيت، مين عنده طلعوا عليك ما عندك خبرة طاول او مالك شاغل طاول، طاق طاق كبل. هيك بصير التقديم على الاونلاين. لا تتورط، بدك تقدم على شغل روح على الشركة، بيشوفوا منظرك، بين عليك اذا شغيل او تعبان، بشوفوا حكيك، يمكن دغري يقول لك اطلع مع فلان روح رود تيست. دغري بجوز يقول لك انت عم تعطيه رزمه، يقول لك روح اطلع رود تيست مع فلان سائق، او بدقوا لفلان سائق بقولوا له تعال فحصنا هذا السؤال، بتطلع جنبه دغري. الشوفيريه قديمه دغري، بس طلعت انت دخلك بحارات وكذا، برجع على الشركه بقول لهم ايه صار منيح ورجع منيح وظبط منيح، هون بوظفوك. هي نصيحتي لك، انك تروح تدور على شغل بايدك. ودمتم ودامت المحبه. اليوم تعبان انا لانه اخر النهار طالع من 4 الصبح، وهلا الساعه 1، يعني
9 ساعات 10 ساعات على اشتغل. لنشوف. هلا حكى معي لسه ضروري اودي حمل، راحت معنا 14 15 ساعة. لنشوف ان شاء الله بيسر. ودمتم ودامت المحبة. لا تنسوا الاشتراك والاعجاب. السلام عليكم.